السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. بغيت غير نقول لكم شكرا بزاف بزاف على كل واحد خدا من وقته وكتب لي comment، يعني كانوا تشجيعات، نصائح، كل واحد وشنو وجهة النظر ديالو. بغيت نقول لكم الحمد لله ربي كتب لي هاد الدار، وان شاء الله ندخلوا كاملين باش تشوفوا اشنو غادي نبداو وعلى بركة الله. كنت كتبت لينا هاد الدار كما تتشوفوا. اول نهار جينا باش غير تكاتبنا، جينا نيشان للدار، شعلنا فيها القران باش ربي يبارك، وفي نفس الوقت يعني جينا باش هادشي اللي خلاو الناس، هادشي اللي خلاو الناس جينا باش اننا نقيوه. كما تتشوفوا يعني كاينين كيسان، كاينين شحال من حاجة اللي نقدروا نستافدوا منها، ولا نقدر مثلا نعاود فيها البيع. يعني يلاه بديت دابا تنباكي هاد الحوايج، خاصني نهبطهم la cave، وعاد ديك الساعة غادي نبداو نقي ونحيدو هاد الخوامي. الكوزينة راه كما تتشوفوا عامرة حتى هي بالحوايج، يعني هذا كما تتشوفوا. وعطوني الراي ديالكم البنات شنو بغيت انا ندير، ولا اي واحد تيشوفني بغيتو يعطيني الراي ديالو. هو ان هاد ال wall هذا بغيت نحيدو، قلت غادي نحيدو وغادي ندير واحد ال aisle هنايا باش الدنيا تبقى open ويدخل الضو اكثر. المهم البيوت تما راه غادي يبقاو هما هادوك، غادي يتبدل الصباغه وداكشي. يعني كاينه شوية ديال الخدمة حيت هادشي كامل خصو يتحيد، نعاودو الصباغه ان شاء الله ديال الكابانات. المهم غادي تبقاو معنا باش تشوفوا حاجة بحاجة، وعطيونا الاراء ديالكم، قولوا لينا شنو الحاجة اللي بانت لكم خصها تصاوب، الحاجة اللي ربما تعطيوني افكار اللي نستافد منها. المهم بقاو معايا باش تشوفوا حاجة بحاجة اش تنديروا. تنحاولوا دابا ينقيو بيت بيت. وهاد السيدة اللي كانت عندها مشكل واقيلا في رجليها، هاد السماطي لقيتهم بزاف كاينين، وديال الظهر، ديال عندها ديال الماساج، يعني لقينا هادو شو كريم، هادو ديال ال electric تديرهم في رجلك، الدورة الدموية تديرهم بحال هادو يعني. المهم لقينا بزاف ال matériel غير ديال الرجلين. حاولنا دابا نقيو هاد البيت هذا كما تتشوفوا، نحيدوا ليه ال carpet. دابا تنحاولوا نحطوا اي حاجة بانت لينا ربما نقدروا نستغلوها ولا نعاودوا فيها البيع، نحطوها في هاد البيت. دابا دزنا لهاد البيت هذا حتى هو، نشوفوا اشنو فيه، شنو كاين، الحاجة اللي غادي تلاح، الحاجة اللي تبقى. المهم غاديين شوية بشوية. دزنا لهاد ال closet هذا، دابا تنشوف فيهم الحوايج شنو اللي كاين. لقيت هاد السيكان، يعني ماشي كلهم مزيانين، غير هما قدام الشكل ديالهم كما تشوفوا. بحال هذا جلد، هذا تيبان جلد، يعني بحال هذا نقدر نخليه نعاود فيه البيع. كاين باليه هذا حتى هو، حتى هذا جلد، حتى هذا حتى هو، يعني تيبان لكم الجلد ديالو. ممكن شي لعيبات لقيناهم بحال هاد المراية هادي حتى هي، بحال هادي، بحال ال plate حتى هو لقيتو بحال هذا نخليه حتى هو مزيان. هاد الصبابط حتى هما جلد، عرفتي هذا نشوف هذا هنا ماركة Carhartt، يعني هذا عرفتي مزيانه كريم هذا. المهم لقينا لا مزيان هذا، غير نفيرنيه ايجي يرجع واعر. كاينين صبابط اللي مزيانين نقدر نخليهم نعاود فيهم البيع. لقيت هاد الصندوق هذا فيه دوك الكارطات، خلي كريم الضو please، الكارطات اللي قدام، يعني شوف بحال هادو تنقلبهم بحال هادو. thank you card هي، هادو تا هما قدام. بحال هادشي. دابا نعاود نقلبو المهم نوريكم بالزربه اشنو فيه. فيه كتوبة لا كامل cards يعني نشوف بحال السنة، نشوف واش كاتبين السنة ديالهم ولا لا. يعني مصوبين هنا في USA، يمكن ما دايرينش السنة. 20 cards. شو كريم لامبوم ديالهم هما ديال هاد العائلة هادي. فيه تصاورهم. شو هادي زوينة. déjà كاينه وحده في ال basement. هادشي ال basement حتى هو عامر بهاد العجب هذا. هادي نقدر نستغلها، هادي نخليها ليا في الدار. شتيها؟ شوف بحال هادي، هاد الشكل هذا. مخططات. شوف كاينه الصنداله، الصنداله باقا جديدة ما عمرها ما لابساها. هادي الشكل هذا. ممكن كاين تبقشيشه، كاين نشوف هادي الصنداله حتى هي دجاج. وقلت لك هادي كانت تتسافر، يعني عندها شحال من حاجة، من تلقى شي حوايج من فرنسا، من شي دول اخرين. المهم كاينين كتوبة هنايا. دابا تصوروا غير من هاد البيوته اللي ثلاثة تما، شو شحال طراش. يعني لقينا شي بحال هكا كيما شفتوا معايا دوك الكتوبه، شي لعيبات اللي الواحد يعاود فيهم البيع، ولكن كان طراش بزاف. ودابا غادي نجيو للكوزينه، ولكن قبل من الكوزينة غادي نجي لهاد البيت هذا. كما تتشوفوا فيه كتوبة يعني ديال الطبخ، يعني كتوبة فيهم بزاف قدام. يعني حتى هو غادي نقلبوا اشنو فيه، شو التصويره ديال عائلتهم. نشوف بحال مثلا شي واحد كان تيرسم فيهم. كاين هاد البلاطو كما تتشوفوا، كاينين شي حوايج هنايا. شو هادو ديال كريم ديال الفراعنة. قلت لك شتي هاد السيدة هادي كانت لاحظت بانها كانت تسافر، عرفتي كاينين شي حوايج شوف من شي دول، يعني كانت. شو بحال هذا، شو كريم هذا فيل، يعني بحال هذا حتى هو نحطو للبيع. يعني كاينين شي حوايج لقيتهم يعني في هذا الدار نقدروا نستغلوهم. شو هذه باقا بالكرتونه ديالها، هذه زوينة، هذه الشكل ديالها كريم. ها هما هادو حتى هما غادي ندوز عليهم نشوف اشنو غادي نقدر نخلي، شنو اللي نقدر نلوح. كما عرفتوا انا déjà تنمشي لل Saver كما شفتوا معايا في الفيديوهات الاخرين، وتن الحوايج تنعاود فيهم البيع. Yes mommy. يعني بالنسبة ليا دابا عندي ما نبيع. يعني تلقيت شي حويجات هنا، يعني كاين ما نعاود فيهم البيع. شوف بحال هادو لقيتهم يعني مطبوعين من التحت كما تتشوفوا. هادو مازال خصني نقلب دابا، يا هادشي نحطوه حتى من بعد، يعني حتى نقادو الدار ونستقروا ان شاء الله، وعاد ديك الساعة غادي نرجع لهاد البوكسات هادو ونبدا نقلب نشوف الاثمنه، اللي ميمكنش ليا دابا نبقى نقلب على كل حاجة الثمن ديالها كما تتشوفوا هانتوما، كل حاجة شحال الثمن ديالها. يعني انا بالنسبة لي اي حاجة بعتها باي ثمن راه ربح، يعني ما مخلصاش. هادو واقيلا جايباهم من تركيا تنظن. شوف قدام عندك بابا، عندك اللي طاعوا عليك شي حاجة راه هو طاح عليه شفت الصورة ديالهم. شو هادو عرفتي هذا كريم الدجاج خفيف. شو هاد عرفتي بحال شي باخره، هذه الشكل ديالها. هذه خصني نحطها في شي بلاصة ما تهرش. كاينه هذه وكاينه هذه حتى هي. المهم نكملوا هذا الشيء هذا، ندوز لهاد هادي نشوفها منين تتحل. هذه حتى هي فيها، لقيت فيها الكيسان. انا تنظن وقيلا كريستال هادي. شي حوايج هنايا نشوفوا فيهم بحال هذا، هذا مكتوبة فيه شي حاجة اللور نقلبها. ندوزو لهذا الشيء هذا نحيدو حتى هو. لقيت هاد الريحة هذه حتى هي باينة غالية، دايما مصوبينها سادينها بالشمع، يعني مازال غادي نقلب ونشوف. لقيت هادو، شوف معلقات هادشي بزاف بالاسماء، يعني وقيلا كنسمعوهم، يعني ما عرفتش تيبانوا ليكم ولا لا. هنايا شوف التاريخ، واش تيبان التاريخ؟ ولادي راهم جالسين تيبقشوا معايا. بحال هادشي هذا كنقلبو. لقيت هادو ديالهم تا هما كريستال هنايا، نشوفو شنو كاين هنا. هادو كاملين هادو ميكات وقيلا فيهم الورد. شو لقيت هادو حتى هما شكيل ديالهم بحال coquillages، ولكن منحوت فيهم. لقيت هادي حتى هي تتكون يعني الثمن ديالها غالي. لقيت هذا، ممكن شي حويجات شكيلات ديالهم هادو ما عرفتش يعني الاثمنه. المهم تنحاولوا نجمعوا، واخا شوية صعيبة مع الدراري الصغار كما تشوفوا الدار مرونة، ولكن المهم تنديروا شوية بشوية حتى نكملوا. تقريبا دابا دزت باقا ليا غير الكوزينة هي اللي باقا ما نقدرش نكملها اليوم. ان شاء الله غدا باذن الله. وباقي ليا هاد البلاكار حتى هو نقلبو تما، راه الحاجة اللي غالية حاولت نحيدها، خليت غير شي حوايج عاديين. وباقي لك ال basement، او باقي ال basement. ال basement راه عامر ما نقولش لكم بداك الشيء اللي كاين تحت في ال basement، triple ديال هذا الشيء اللي كاين هنا الفوق. المهم كما تتشوفوا النهار الثاني رجعنا باش نبداو في الكوزينة. غادي نحيد هذا الشيء كامل نخويه حتى هو، يعني كاينه الخدمة. ايوا نتمناو هادشي كلشي. كاين شي حاجة حتى هي غادي تلاح، شي حاجة قديمة. نبداو على بركة الله. شو هذا؟ هاد بحال السيف بحال الخنجر حتى هو لقيته هنايا الشكل ديالو. هذا عندنا روينه نجمع دابا، تنحط الحاجة اللي ما غاديش نلوحها ولا نعطيها donation Saver. وهنا تنحاول نحط الحاجة اللي غادي نستغلها. شوف بحال هاد الكيسان هادو باينين مزيانين بحال ديال كريستال، يعني shiny. كاينين هادو، كاين هاد الشكل هذا. ممكن شي حوايج بانوا ليا بحال هادي مسينيه في التحت، يعني بحال هادو نبيعهم، هادو نحطهم نبيعهم، ولكن بحال هادو نخليهم ليا للدار. المهم نكملوا. تقريبا هادو كاملين خويتهم، باقي ليا غير هذيك الجهة اللي ملهيها، وتقريبا نكمل الكوزينة. وعاد باقي الحكة لتحت حتى هو، نشوفوا شنو كاين. المهم دابا تنحيدو ال carpet كما تتشوفوا، يعني العود مزيان خصو غير يعاود يتحك. حيدناه من الدروج ومن هنايا من هذا ال couloir حتى هو. هنا حتى هو كان فيه ال carpet، باقي لينا هذا. يعني قلعنا ال carpet من هنا لتحت، لقينا حتى هو كاين العود، يعني غادي نحيدو ال carpet من هنا ومن هنا. ما عرفتش علاش هما دايرين الناس هنا كتعجبهم ال carpet، بالنسبة لي انا لا، يعني غير شكون اللي حسن بحال هاك يكون الدنيا نقية. ولا تقدر الواحد يكليني، يقدر بزاف د الحوايج احسن من ال carpet. واخا بلاصة يعني ديال البرد، ولكن بالنسبة لي انا ال carpet يعني فيه يعني تيدير لك الحساسيه، الغبره، بزاف د الحوايج. المهم ما بقاش لينا، قول ماشي ما بقاش لينا بزاف، ولكن باقي لينا بزاف. باقي لينا هذا عرفتي باش يتحيد. شو الطبايع اللي تخوى لك الماء، مشكلة بزاف د الحوايج. الجليج ولا العود احسن حاجه، خصوصا الجليج. الواحد الا كان عنده جليج تيكون احسن، ولكن في هاد الدولة هذه تيديروا العود بزاف، تيكون احسن من ال carpet. ودابا تيبقاو دوك بحال المسامر، خاص دابا يا كريم يدوز عليهم كاملين ويحيدهم. انا عرفتي راه كان عامر هاد البلاصة هادي، راه عرفتي شحال هو تيحيد. باقي خصنا، باقي فيها ال clean. المهم راه حيدنا، راه كما تتشوفوا راه الدنيا خوات، يعني بقاو غير هاد الكراسات نخليوهم باش ناكلوا عليهم. شو رازان تتلعب، هاي رازان. باقي هذا ما فيهش العود تحت منه، هاد ال carpet هذا خصنا نحيدوه ونديرو عود بحال هكا. بلاص يعني تنظن بغيت هادي شوية نحيدو هاد كما قلت لكم عطاوني اراء. هاد الساريه هادي ولا هاد كما تيسميو ما عرفتش تيقولوا ليه، خصني نحيدو. بغيت نحيد هذا وهاد ال wall حتى هو نحيدو باش تكون الدنيا هنا open، حتى من نكون في ال kitchen والدراري الا كانوا تيلعبوا هنا يعني نشوفهم اش تيديروا. هاد ال closet هذا غادي يدخل مع الكوزينة وغادي يكون pantry، يعني كل باب ديالو من لهيه. هنا غادي نحط ثلاجه، هادشي اللي بان ليا يعني بحال هاد البلاصة هادي غادي تولي تجي مع الكوزينة، وهنا غادي يتحيد هاد ال wall هذا وغادي يجي هنا بحال ال aisle اللي الواحد يستافد منها، وبلاص يعني باش يبان open. وهنا غادي ندير ان شاء الله يعني dining room. هذا هو ال plan ديالي. هنا قلت غادي يكون صالون مغربي باذن الله. هنايا حتى هو غادي يتحيد ال carpet كما تشوفوا، هاد الدار عامرة carpet، راه كما بان لكم راه clean، راه هنا كانت الصوفه، راه شفتوا كيفاش دايرة، يعني باقي ال clean ولكن الحاجة ديك الشيء ثقيل. المهم حيدنا هاد ال carpet كامل غادي يتحيد. هنا غادي ندير room يعني الوليدات ديالي فين يلعبوا، فين يديروا ال painting، ونيت نجلسوا حتى حنا هنايا. من هنا لقدام هاد ال wall هذا بغيت نحيدو بالمرة وندير غير sliding door، ولكن ماشي دابا. هادشي كامل غادي نوريه لكم تدريجا بتدريج ان شاء الله باذن الله. المهم راه حنا غاديين شوية بشوية، يعني مع الوليدات يعني كلشي تيتقال، يعني خصك دير حاجة بحاجة وترد ليهم البال، وفهمتوا راه نتوما عارفين ماشي سهلة. من غادي نكملوا هنا ان شاء الله، عاد نهبطوا لل basement، وديك الساعة عاوتاني نوريكم ال basement كيفاش داير، يعني حتى هو عامر بزاف خصو فيه الخدمة. المهم شوية بشوية باذن الله حتى نكملوا هذا الشيء هذا. دابا كريم بدا فها هذا كما تتشوفوا، تا هو غادي ندوز نحيد منه الغبرة. ها هنايا كيفاش داير كما تتشوفوا، يعني ال carpet تحت منه دايرين ديك بحال الصوفه باش يكون زعما نتورك عليه يكون مزيان، تيديروها عاد يحيدوا. نتمنى المهم راه كما تتشوفوا هنا راه باين بانه العود غادي كامل، يعني نتمنى يكون غادي من الراس حتى للراس، لانه الا ما كانش العود هانتوما نوريكم مثلا علاش انا تنهضر. بحال دابا هاد البلاصة هادي كنا تنتمناو لو يكون تحت منها الجليج ولا العود، من قلبتها انا شوف كيفاش دايرين ليها، يعني ما كاينش، كاين غير contreplaqué، ها غير ال contreplaqué هو اللي داير. يعني بحال دابا هذا غادي نحيدوه، نحيدوه هاد العود هذا، وعاد غادي نديرو على حساب ما عرفناش واش غادي نديرو جليج، نكملو جليج كامل، لان هاد الجليج هذا قلت هو غادي نقدروا نحيدوه، هو فيه الخدمة يعني. واش غادي نحيدو، واش غادي نديرو شي حاجة في بلاصتو، واش يعني باقي ما عرفناش اشنو غادي نديرو. المهم هذاك حتى هو غادي يتحيد، ما انا ما بغيتش ال carpet نهائيا مع الحساسية وعلى وديت الوليدات باقيين صغار، خاص هذاك يتحيد. ها هو حيد دابا ال carpet مزيان. بعدا عندنا هنا الباب ديال القريب ديال الجرده تيحاول يحط فيه. عاد باقي لك كريم حتى هو هذا اللي ما عرفتش، هذا ما عرفتش، نتمنى يكون العود حتى هو فيه. الا تنشد لك الباب بلاتي. المهم الحاجة اللي راه ال basement الكراج عامر، وهنايا عمرناه. دابا تجيب ال dumpster وعاد باش تحلت هادشي كامل. الحمد لله كفيها العود كاملة كريم، انا كنت خايفة. شي دابا العود ما كاينش بحالو، نقي نقي وما ماشي بحال هكا ال carpet. دابا انتو صوبوا العود وداروا عليه باقي جديد وداروا عليه ال carpet، حيت هاد الدار هادي هما ليها الاصليين، هما اللي خديناها من عندهم، يعني ماشي تباعت وعاود تباعت. يعني هذا دار ال room ديالو، ال room ديال ادم. ادم هذه هي ال room ديالك ان شاء الله. ندير لك فيها، خلى ليها صبغة ليها بالبيض. المهم كيما تشوفوا يعني نقي البيت بالنسبة لل carpet. اذا حتى البيوت الاخرين تنظن غيكونوا بحال هكاك. هذا عرفتي هذا البيت هو اللي كبير، عرفتي مغموق، هذا اللون اللي دايرين ليه مغموق. يعني هذا البيت ما عرفتش الالوان هادو كل واحد والذوق ديالو. المهم هذا هو غادي يتحيد. هذا احنا علاش تنهضروا بحال هكا، متي كل carpet واخا تدير ال vacuum، واخا تدير هذوك البرودويات، واخا مشكلة على شي حاجة بحال هكا طبعات صافي. يعني ال carpet بالنسبة لي ماشي good idea. يعني كان شحال هادي تيديروا، دابا راه تيحاولوا كاع الديور يستغناو عليه. ايوا المهم نخلي كريم يكمل. المهم باقي خدمة قليله المالية. هو عرفتي العود ديالو صحيح مزيان. شوف عرفتي هذا راه غنستغلوه كامل. حيت هاد المجوره شوف باش نقدروا نهزوه. شوف واش كانت لتحت شي طايح بينات طايح المجوره. شي براوات قدام هنايا نشوف. ما هي ما شفيها، ما كرهناش كون لقينا شي ضمزه ديال الفلوس. شوف هاد البراوات اش فيهم، نقلبهم. فاش بديت تنقلب هاد البراوات لقيت شي وحده مصيفطه ليها هاد $2، وشوف برا منين، من 1995 هاد البرا هادي. كان ال Mother's Day وصيفطات ليها هادي، قالت ليها زعما راه هاد ال bill هذا راه ما بقاش، وصيفطوا لك باش يكون عندك واحد good luck. شو سبحان الله، يعني السيدة احتفظت به من 1995. ما عرفتش هذا واش تيسوى شي حاجة. شو كريم شنو لقيت فيه؟ واش تيسوى شي حاجة ولا لا؟ 1900 شنو هي 1979، وراه مصيفطاه ليها فاش في ال Mother's Day، يعني كاتبه ليها يعني صيفطوا لك باش يكون يعني عندك واحد good luck. زعما هادي تسوى شي حاجة، ما عرفتش يعني خاصني نقلب ونشوف واش هادي تسوى شي حاجة ولا لا. هاد المهم la date هنا كاتبين 1976 في هذا، ما عرفتش يعني على حساب ال série وهذا. المهم كاينه $2 كاينه هنا عندنا يعني تدور، ولكن ما عرفتش. المهم نقلب ونشوف. نشوفوا بعدا هاد البراوات هما الاخرين شنو فيهم. هاد البرا هادي لقيتها يعني ربما اللي يقدر يقراها وتشوفوا. انا الغريب في الامر هو la date 1977 كما تتشوفوا، اكتوبر 11 1977. هاد البرا هادي يعني مده هادي راه تراث، هادي الواحد يخبيها. المهم هاد البراوات يعني فيهم تواريخ قدام كما شفتوا، 1994 1977، ولقيت فيها هاد $2 bill، يعني نحاول نحتفظ به. شو سبحان الله شي وحده مصيفطاه ليها as a good luck، ومصيفطاه لها في ال Mother's Day، وسبحان الله يعني طاح بين يديا. نتمنى حتى انا يكون عندي good luck مع هاد $2 هادي، نحتفظ بها باذن الله. انا غادي نرجعو عندك دير عليك شاده مزيان. شاد عطية لك شدي. دابا بحال الدفعو توقفوا عندي. ها هو بلاتي. انت كما تجي وقيلا نجي انا من تما وقيلا. اجي بلاتي اجي. المهم هذا اللي دابا تيمسح فيه كريم اللي خرجنا، غادي نحاول نصبغو نديرو بشي لون اخر، يا ابيض يا على حساب، وغادي نديرو فيه هاد البلاصة حيت هاد الحيط غادي يتحيد، يبقى هنا open، هذا غادي يتحيد حتى هو، يعني غادي نديرو فيه هذاك القنت هيجي تما. يعني بزاف نقدر نستغلوه في بزاف د الحوايج. ودابا غادي نبداو في ال basement كما تتشوفوا عامر. ان شاء الله في الحلقة الجاية نوريكم شنو لقينا هنايا، شنو الحوايج اللي نقدروا نعاودوا نستافدوا منهم. نحيدوا ال carpet هنا، ال room ديال ال electric كما تتشوفوا هذه جديدة ديال ال oil، وعندنا هنايا يعني كاع ال equipment كاينين هنايا في هذا ال room. هذه باش مزيانه هذا ال room، يعني separate، يعني مقادينها غير لهذا الشيء هذا. وهنايا يعني قلت مستقبلا نقدر نستافد من هاد البلاصة هذه. كاين بيت تما لهيها، وكاين هنا في هاد ال hallway كاينه هنا كاين الكراج، هاد ال hallway هنا كاينه ماكينة الصابون، واعزكم الله هنا كاينه الطواليت. يعني غادي نبداو ان شاء الله قدر غدا نبداو في هذا ال room هذا. المهم نتمنوا يعجبكم الفيديو، وقولوا لي الاراء ديالكم شنو بان لكم، واش يعني good idea انني نحيد داك ال wall اللي وريتكم الفوق. المهم قولي لي التعاليق ديالكم غنقراهم كاملين، وشكرا بزاف للتتبع ديالكم. وان شاء الله كما قلت لكم غد لي غادي نبداو في هذا ال room هادي باش نشوفوا اشنو نقدروا نلقاو، واش كاينه شي حاجة كما قلت لكم تستافدوا منها ولا لا.